بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بس أحب أقرأ بس هذه الوثيقة اللي وقعت عليها بس بعد إذنك. إعلان نبذ خطاب الكراهية. أنا الموقع عدناه أتعهد بالعمل المخلص والجاد على تعزيز الوحدة الوطنية والتصدي لكل صور شق النسيج الاجتماعي أو الإساءة لمكونات المجتمع أو إثارة النعرات الطائفية أو القبلية أو العنصرية، كما ألتزم بالسعي والاستعجال بالحث على إصدار قانون حازم لتجريم خطاب الكراهية بما لا يتعارض مع الحريات المسؤولة. أنا حقيقة أشكر شباب حوارات التغيير اللي كانت هذه الوثيقة انطلقت منهم، لأن ساحة الإرادة ساحة كل الكويتيين، ونحن قادمين على مرحلة صعبة، مرحلة سوف تبتدي في 24/9. لذلك قبل أن نبدأ من هنا من ساحة الإرادة يجب أن نعلن أن هذه الساحة لا تستوعب أي طائفي ولا تستوعب أي فئوي أو قبلي. لذلك كلنا أبناء الكويت ويجب أن نحث وندعم هذا التوجه. في الختام أشكر الشباب اللي قاموا على هذه الوثيقة، وأدعو المجاميع الشبابية لإصدار مثل هذه الوثائق التي تعزز الوحدة الوطنية. وشكرا. العافية.